كأس يوميا وستزول الكحة أو السعال بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحلو الحديث والكلام. من قناة منوعات لينا أرحب بكم وأشارك معكم في هذا الفيديو وصفة فعالة لإزالة أو لطرد السعال أو الكحة، فتابعوا الفيديو معي أعزائي متابعي الأفاضل المخلصين وكذلك الجدد. فضلا وليس أمرا، ضعوا إعجاب للفيديو وشاركوه في مواقع التواصل الاجتماعي حتى يستفيد منه العديد من الناس، فالوصفة فعالة ومفيدة جدا. كما ترون أخذت كمية قليلة من بذور الكتان أو زريع الكتان كما نسميها بالدارجة المغربية. آخذ منها كمية لكي أطحنها مقدار ملعقة أو ملعقتين، لا أطحنها كاملة، أخذ المقدار أو الكمية التي أحتاجها فقط. منافع بذور الكتان عديدة ولا تحصى، تحتاج إلى فيديو كامل عنها، لهذا لن أطيل عليكم، سأكتفي بالوصفة. سأطحن الكمية التي وضعتها في المطحنة الكهربائية. أخذت كأس حليب دافئ، إذا كان ساخنا نتركه حتى يصبح دافئا لكي نشربه. ها أنا قد طحنت بذور الكتان، سأضع ملعقة طعام مملوءة شيئا ما، وليست منفوخة، ممسوحة فقط، لأن الكأس ليس كبيرا. هذه مقدار 150 مليلتر من الحليب. وزنتها بكأس العنبة، كأس العنبة المعروف في المغرب. سأقوم بتحريكها حتى تندمج مع الحليب. وهذه الكمية سأضعها في قنينة محكمة الغلق وأضعها في الثلاجة، لا تبقى خارج الثلاجة لأنها تصبح سامة. أكرر، في الثلاجة، ولا نطحن إلا الكمية التي نحتاجها. مقدار ملعقة كل يوم، وتشرب يوميا مدة أسبوع، وستزول الكحة والسعال بإذن الله قبل النوم، وبالضبط عند الدخول إلى الفراش. هنا انتهى الفيديو. أتمنى أن تعجبكم وصفة الكحة وتشاركوها في مواقع التواصل الاجتماعي مع الأهل والأحباب والأصدقاء حتى تعم الفائدة. دمتم سالمين، إلى الفيديو المقبل بإذن الله عز وجل.